أمسى المساء والنار ما خلت لنا خيام، صيوان ما ظل تلتجب ظلها الأيتام. أقبل علي الليل وازدادت الوحشة، ما شوف غير ايتام تصارخ بدهشة. شيخ العشير حسين ما حد شال نعشه، مطروح وبجنب علي الأكبر وجسام. عباس عند البارحة يحوط الصياوين، يا مرويني واخوتك كلهم مسلحين، والخيل مسروجة وهلها مستعدين، مصغير للصايح ولا منهم جف النام. وحسين من يسمع بشاب خيمة دخلها، يسلي الحرمة وياخذ صدره طفلها. وباتت خيمنا مطنبة وتزهر بهلها، صيوان أخوي حسين حول ترفرف أعلام. واصبحت واشبال الهوى هاشم حولي وقوف، ومسيت مالقناع والستر بالجفوف، ويا يتام قلوبها طارت من الخوف، وين المعز وين زهوة ذيك نيام. أصبحت حول سبع ومسيت أصفج الكف، وانظر جنايزهم عرايا بعرصة الطاب، باجر يركبون الأعاد جمال عجب، درب طويل ونبتلي عدوان ظلام. قال علي السجاد يا عم الشجاني، حالك وانا ما اقدر اتحرك من مكاني. صاحت يا نور العين عتب على زماني، اللي علي الكرار ابوها شلون تنضام، والله المصيبه ضجت الايتام حولي، الوعد الصبح كان العدا شدوا ذلولي، وعظم مصيبة كان قاد الجمل خالي، ساعة القشرة كان راح الضعن للشام.